تحشمش قاعد تعفس لي، مالك شكاين؟ اسكت اسكت، تهضر بالعقل دوك يسمعونا. شوف بوعبيده، ياك انت صاحبي. واه. وحنا تربينا كيف كيف. واه تاع بكري. شوف، انا نسحق واحد ال service، كاين غير انت اللي تقدر ترونديه لي. لا، ما كاش service، ما عنديش كيسان وما عنديش دراهم. يا ودي ماشي دراهم، ما اسمع، شوف نجيبها لك من الاخر. واه جيبها. راني مسحق الشعرة من الابط تاعك. شوف هذا الابط وين جاي في ال corps؟ هنا هنا، قاو الابط هنا. هادي اقول لي ولا بيطان؟ لا لا خويا، انا مش بيطاني، لا. واش علاك دير هكذا؟ ما انا يا صح، ما شفع عليها. هيا واش عليها يا فحت، خرج عليا. اي خلاص، روح نتفاهموا بوعبيده، والله ما تخافش. شوف، مستقبل السطح راهو في اللعب. اه، علاش سطح؟ رجال السطح. مشي شعوذه؟ لا، شوية داخله فيها شوية. هيا من vis-à-vis سطح نضحي بيطاني خويا. صحيت. هاي. صحيت. صعقار عاد، درك درك. طلع ايدك، طلع ايدك. هيا راح. طلع ايدك، شد النفس، شد النفس. هذا خارع، هذاك تغضب فيا راه خارع. يا حسرة، اسكت اسكت. هيا صاي صاي صاي. شد النفس، شد النفس. صاي. شد شد النفس. صاي، صاي. واحد، زوج، ثلاثة. oui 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 oui. ça va، ça va يدك؟ ابن عمي شويتني. ماشي بالعالي بوعبيده. آي. يا صاحبي، بصح راك مربي قردون انت هنايا. وكنت مربيهم من بكري، كان عندي 4 سنين. جمهورنا الكريم، صحتوا، صحة فطركم، صحة رمضانكم. اليوم رانا صايمين 11 اليوم ايها المتقشفون. اليوم معانا واحد الشخصية اللي انتم قاعد تحبوها الجزائريون، هذا الشخص اللي يسموه مول الوعد الصادق، الوعد الصادق في راسه. على كل حال يمد الوعود هكذا ويخرط ويخرط بزاف. ما نطولش عليكم، معنا افضل شخصية في الجزائر اللي هو وزير السكن السي عبد المجيد تبون. voilà، انا درنا لها الطاقه، ها. راني سعيد، راني سعيد لهنا، وحصريا حصريا جيت نوزع السكنات نتاع عدل هنا من هذا السطح تاع الجورنال قلتو. اه صحيت شيخ، صحيت والله. مال الفاتح جبتهم معاك ولا كيفاه؟ اه مازال مازال، انا نرسم لكم في الطواقي، ها رانا حابسين في الطواقي، مازال شوية. خلاص les finitions. ها. يا شيخ. ها كمل كمل الطواقي. صحيت يا شيخ. ري على كمل تكذب الشيخ، على يقول لكم ما تخلطوش على الناس ولا ما قلنا لكمش؟ قول لكم ما تكذبوش. ها سلالي صراح يقول بلي في هذه العهده، يعني في ال5 سنوات راح نقضيو على مشكل السكن، وانت تصراح تقول بلي نقدروا نبنيو في العام 120 الف سكن، فهمنا كيفاه؟ نقدروا نقدروا، هنا علاش ما نقدروا؟ وريلو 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 3000 سكن وراهي. هاهم ليك. ها 3000 سكن. 3000 سكن. وريلو تاع 4000 سكن. 4000. وريلو وريلو تاع هاهم 4000. اللور ما يبانوش. صح، وريلو تاع 2500 سكن. ما جبناهمش الشيخ، هذوك راهم في الدار. ها صح ها. يقول لكم ما تكذبوش على الشعب، انتم تمدوا السكاني هكذا من راسكم. déjà انتم ما تقدروش تبنيو 120 الف سكن، انتم الا قدرتوا تبنيو 60، حتى ال 60 هذيك داخله فيها تاع السكن الريفي، داخله فيها يعني اللي بدراهم ويبني. انتم الا قدرتوا تبنيو 30 الف maximum. وزيد نقول لك حاجة الشيخ، في 2014 الناس اللي تحط ال dossier تاع عدل يسمى على حسب الحسابات تديهم في 2040. قل لي، انت متزوج ولا marié؟ آه انا مانيش متزوج شيخ مازال. اه سيدي بطريس، اروح اروح. واش كاين؟ شوف، انا غادي نعطي لك، شوف خير، نعطيك توالي jardin والله مع l'autoroute. هذا jardin هذا شيخ؟ Bien sûr، هاك تشوف ها. الطبيعة. ايه، انا مع الطبيعه، احنا رانا مع الطبيعه، احنا رانا مع البيئه. صح، بركة ما تخرطوا على الشعب، بركة راكم تبني في les ghettos في فرنسا، هذو راهم يهدموا فيهم، انتم تبنيو فيهم للشعب. كيما واحد la cité في قسنطينه فيها 100 الف شخص، les agressions، المشاكل كل يوم. ودي بركاك من politique، ادي ادي appartement، بركاك من politique. هز تدي تولى l'autoroute. هذه هي l'autoroute. Voilà، هنا تخدم تروح تروح، تخدم وتروح تروح، فهمت؟ هاي اعطي له هذه، هاي. هاي نعطيك هنا. لا لا الشيخ، هذه تاعي، راني علمتها بالروج. اه دي تاعك انت، معليش معليش، انت pour le moment ما نعطيوكش، نسكنوك مع اخوك ها. كيفاش يا شيخ؟ ما نهضرش معاك، كيفاش؟ روح روح، معليش روح. نعطيوك مع اخوك ومن بعد ها نعطيوك. ها تفضل. اه مليحة l'autoroute، مليحة. قول لي. احنا رانا مع البيئه، وهذا اللي راه معلق لي الباطل لهنا ومعلق لي السيديات لهنا وال pneus، من هي؟ شكون هذا؟ اه مزية هضرتي عليها شيخ، مزية، خاطر الناس راهي تبني كيما يا كل عام ونقول لكم نعاود لكم، ها ما تبنوش كيما تحبوا، ديروا شوية les couleurs، تبنوا هكذاك برك، هذا راه مهبلنا هذا الشيخ. انا دوك انا نعيط لهم يجيو يريبوا له هذا. عيط لهم، عيط لهم، نقول له كاين واحد هنا واسمه حداد. فهمت؟ شوف، انت عدي هنا، انت كي تدي هنا خير، فهمت؟ إيه. Puisque هنا كاين الظل والولاد عندهم وين يلعبوا. صح. فهمت. تفضل الشيخ نهضروا، تفضل. إيه. تفضل تفضل. ارسم ارسم، ده اخذ. هاني نرسم، هاني خلص لي نرسم. طواقي. تفضل تفضل. يقول لكم ما تخرطوش على الشعب، على ما تحشموش عليها. صح فهمني قضية السكنات الشاغره، يعني السكنات الفارغة هذه كيف القضية تاعهم؟ وصح هي كاينه 125 الف سكن شاغر، كاين فيهم اللي زدموا له وسكنوا، حنا رايحين نصدموا لهم. رايحين تخرجوهم؟ Bien sûr. باش ما تطبقوا القانون انتم. مالا شيخ كاين واحد يخدم مستشار عنده مول السطح وعنده 400 سكن، تخرجوا هذا؟ اعطي له l'appartement هذيك اللي من هي الزرقاء هذيك، اعطي اعطي اعطي. تسنى الشيخ استنى، انت déjà راك متهم في قضية الخليفة. اعطي له، وانا نقول لك اعطي له. هاك. اعطي له هاك. استنى كمل، استنى، راك متهم في قضية الخليفة. والخليفة اعطى لك كارطه تجبد فيها وقت ما حبيت. هاك كلها. ايه، وانت يا كنت تقول لجماعة l'OPGI تجبدوا ولا ديروا دراهمكم في البنوك تاع خليفة. وعندك bonus piscine، ها دي معاك ال piscine هاي. سمعتوا السكنات تمدوهم هكذا virtuel غير من راسكم. ايها الشعب، الحمد لله اليوم رانا وزعنا السكن تاع العدل بكل عدل. ها الشيخ. نعم. انا وين نسكن؟ وين تسكن؟ ايه. اروح دوك نخدم لك bâtiment، اروح هاي الحقني. لا. الحقني. الشيخ لا. الحقني. عدل ونعود نيحة ال piscine هذه. صدمتي فيا كاع في الطومبونه. نعرف نلعب basket. هاي شكلتي مايز خليتيني سامي هاي. طليتك في ال manège. ايش بغيت نقول لك؟ عندي ضرب قدام مسطح، ما تكشفينيش، لعبيها انا نحكم فيك. كيفاه؟ داك نقول لك انا مين ندير لك هكا، هاي الخاطي الدار. ما ديرش عليا، ما تقول لك حزمه حزمه تروحي تجري. صح. هيا سيوا خاطي. قهوة بحليب. حزمه والله لا كيما تاع سينما. هيا هيا هيا، راه داري لي سكتش انا هنا، روحوا تخدموا هيا. خاطي هذاك بلا نطر لي بيطاني شوالي. اوه روح روح هيا، وجبت لنا اخبار الخارج جديدة، اخبار الخارج والعروسه الجديدة لا فيمينا. أخبار الخارج مع فيمينا، ونستهلها بتعازينا الخالصة اللي نقدموها للشعب التونسي ونقول لهم كلنا تونس. في أخبارنا أيضا الولايات المتحدة الأمريكية تدافع على حقوق المثليين في الجزائر وتقول باللي عندهم الحق يكزيستيو. كيف المثليين هذه؟ وشنو المثليين هذول؟ زعما اللي مثلوا كيفنا la cinéma نيشان. هاي راحت فيها البلاد، بارك اللي دخلوا روحوا فينا. خرجي خرجي، هذا خبر جبتي لي، خرجي. هاي. هاي هاي خالتي انا خرجها ونهضر معاها، ما تخافش معاك. ودي روح ما تقتلهاش تا. خالتي خالتي. قهوة حليب. وش بيك؟ خالتي حزامه. حزامة. حزامه. هاي مساطط c'est bon، مش باوي يبخص فيا قدام كي يلحقني يلا. حزامه. زين. يا درا غير هكا تروح تجري توجد الحزامه. حزامه. هاني جاي، وراكي باغية في الظهر ولا في الوجه؟ في الظهر حزامه. دندن ونعود. وعرف القضاء. والله راه خويا راني خايف، راني ما جمع ذوك خفت هذا المرض ولا ما كاش vaccin، كيفاش يسميوهم déjà، كيفاش نقولهم في التليفون؟ جمهورنا الكريم هنا مع المباشر مع جماعة قوس قزح المضحكة، جماعة قوس قزح يعني واش المتطلبات les revendications. شوف ما عندناش صوالح بزاف، حنا مغمومين قلبنا راه دارنا، اللي قلنا parti politique نسموه t'as compris، واللي قلنا les concerts تاع المداحات و les chansons تاع شباب دايلة اختي في الغيبية و tout le monde يحيى tout le monde. هاكا صافي، هذا واش خصكم، صافي انتم رحتوا جبتوا لنا الماريكان باش يقولوا لنا نعطيكم les droits، ما تحشموش انتم، انت ما تحشمش. شوف صاحبك الرجال، شوف الرجله هكذا تخطر من عيني. اهضر انت مع صاحبك قول له يقول ما تسكتش انت دوكا، ما تسكتش، بصح حتى تغلي علينا الراس تاعنا حبيت ترتق، اش ما تبلعش فمك، حبيت تاكل صاحبي فوفو ولا شنو؟ كون ماشي شوية نقول كلمة صاي ديدو صاي ما طلقهاش والله. oui صافي ديروا لنا درا انتم ضحايا واسمو ضحايا واسمو زيدوا قلتوا لا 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 مدام هيلاري كلينتون كنت تفهمهم، لازم لكم ما تسكتوش، شوفوا ما تسكتوش. مستر؟ What's the matter with you? لا تماتر، قلت لهم برك ما تسكتوش، ما تسكتوش، les droits تاعكم il faut les avoir. On va pas se taire madame، ما تخافيش رانا هنايا مدام، نديرو la manifestation. هادي مشي بختو تاع لاباستي. نخلة نخلة راك هنا، نخلة راهي جبت لك القردونة اللي وصيتيني عليه تاع الإسلاميين تاع بوعبيدة، ومازال هذاك تاع دحمان تاع القبايل، ومازال ال troisième مازال ما قلتيليش عليه. يا اخي الا جبتهم لك تفهمنا لولي مول السطح. ها؟ اوه اسمع، انت واش دير هنا؟ هبلتك تهدر وحدك. واش راني ندير؟ راني نسقي في النخلة، والله واحد ما سقاها النخلة هذه، راحت فيها كاع قريب يبست. دحمان اسمعي، دحمان مليح راجلك، او يروح عند ال coiffeur. Ça va on bien. صح. واش دخلك نتايا؟ نروح عند الكوافير نربي الشعر، c'est les droits des cheveux، c'est la poil d'étude. عباك تعجبني تا rebelle، تعجبني كي تطلع يدك هكذا. Voilà، vive la liberté. صحيت صحيت دحمان، من بعد هذه هضره معاك ها. شبيه المخلوق؟ انا جاب لي ربي بدا يهبل. قولوا لنا الاخبار تاعك راه. مساء الخير عليكم، معكم كبسولة في sport. Manager تاع مراد مقني راهو يقول باللي مقني مازال قادر يلعب وراح يسيني مع قسنطينه. اسمعوا les supporters يا خاوتي، بالكم تبداو تسبوا في السيد ولا كش بدا تقولوا له، خاطش هذا صح حاجة كبيرة وقروه. Voilà، بالكو justement حبيت نهضر معاك اخويا، justement انت يا artiste normalement تفهم واش راني نقصد، فهم وفاهمها parce que ما حبيتش تفهم ليه. شوف عمو بخويا. هضر. زعما انايا نتايا شريت جيتاره، هي جيتاره شريتها 2012، كانت شحال كانت طنطن bien، طون طون طون. 2015 هي الخشب تاعها بدا يتعوج والخيوط بداو يرشاو شغل تين تين تين. واش ندير انايا؟ فهمني، qu'est-ce que فاهمها هي، qu'est-ce que je veux dire. تسمى انت تحاسبني حمار، باينة حبيت ديري ال métier تاعي باينه. وجيت شوف، انا عندي البوم جديد نطردك به الدنيا ومتوفر في الاكشاك. قولوا شكون انا؟ انا يا الموم. واش نحب انا؟ انا نحب المسفوف. كي نعيا انا نرقد كي الحلوف. انا يا موم بالسيف نولي معروف، انا يا موم بالسيف نولي معروف. راح تزيد تسرعنا تاني بهاد الغنية. غادي دير ال buzz. ساي خلعنا شكون يحبسنا. ايه ايه ايه، اهلا بكم اعزائي المشاهدين، معكم دائما باندي مول جاكسي. شوف هنا هبلوني انا اصحاب الفيسبوك هذو، بكري الناس كانوا يصوروا غير في الفاتحات والعادي والطهاير، دروك يا ابن عمي واحد ميت يصوروه، واحد ضربه كاميو يصوروه، واحد ضرب في امه تصوروه. هذيك اللي كيصور هذاك كان تصور فيا سيدي. دير. سافلي ايدوفونتيني باندي مول جاكسي ايدوفونتيني باندي مول جاكسي. دير روتريكا بوتريكا. لا مليحة. وريها. اي خوتي، عيطوا la police، ضربوني بالموس. قرساوك. قري صور صور صور. وين ضربوك؟ وين ضربوك؟ انا خويا بوشيه قهويه. صور صور جرح جرح جرح. اي عيطوا la police، ما تصوروش فيا. راح راح ندير لك روتريكا. صاي بارطاجيتها. طاح مسكين. صور صور، اجي نصورك روح. صورني صورني. هاي en train de mourir avec un personne que j'aime pas. زيد واحدة منها، زيد واحدة منها. لا لا تصورني. واحدة منها. راح. هيا ارواح ارواح، هز الجرح هز الجرح، الدم الدم لازم يشوفوا الدم. ايدوفيتيني اوفيتينتيني. جماعة وصيتي الأخيرة ما تنساوش طاقيوني. يا ربي مات مسكين. انسى باش يقولنا الفيسبوك تاعها باش اوديفيتينتي. انا باندي مو جاكسي. صور صور. ابكي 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 سيلفي. ابكي. اي مات مسكين. حفظكم حد القلمية وأخبارها الثقافية. اليوم أعزائي المشاهدين راح نرحل بكم كما ديتكم لزمن الجاهلية، راح نديكم لزمن التسعينات. كاين واحد المسلسل ذاك الوقت دار رواج كبير ولحد الآن مازلنا نتفكروه، راح نديروه بالطريقة تاع ناس السطح اللي هو مسلسل شفيقة. قلوب في صراع يا ما صار يا ما صار. هذه غنية تاع مسلسل واحد اخر، حنا رانا في مسلسل تاع شفيقة. سمحوا لي صحة. روح يلا خاولي يا بنتي، شربي قهوتك قبل ما يجي خوك. مساء الخير يا يما. ايه يما. شنو؟ شوفي قهوة قدامي. يا ربي واش نقول للجيران؟ واش يقولوا لي اصحابي؟ اختو تشرب القهوة قدامه. يما البارح خرجت على 12 تاع الليل، هضرت معاها. لا لا يا وليدي. لبستي الميني هضرت معاك. ما قلت لي والو. بين القهوة نحي لك باباك. يا خويا يا خويا لا لا، يا خويا لا لا، يا خويا لا لا. غوزيزونك؟ معليش غوزيزونك. القهوة لا لا. يا خويا لا لا. يا خليني نهضر يا ولدي، يا صغيرة مازال ما تعرفش. يما بالاسم انت كلشي ما درتيه يا يما، حياتك وانت تشربي القهوة قدامها يما. يما شرب لاتاي جي القهوة لا لا. خلاص يا وليدي خرج برك خلاص. يما يا يما العار، يا يما العار، واش يقولوا صحابي؟ عطست قدام خوها تاني القهيوه، وزيد تعطسي قدام خوك. يما يما ما تدخليش روحك يا يما، تعطسي قدامي، تعطسي قدامي، تعطسي قدامي، كلشي ما درتيه يا يما، كلشي ما درتيه يا يما. يا ولدي يما تعطس قدامها، واش يقولوا الناس؟ واش يقولوا الناس؟ انا نخرج من هذا الدار. يما يما الله يجيب لك موت يا يما. ربي ربي خيخة إيقا إيقا ربي ربي يما نكرت، يما نكرت، لازم نخرج من هاد الدار، لازم نهرب، لازم نهرب، لازم نهرب. ربي ربي بعدني انت يا déjà نحن نهرب على جالك رايحة من الدار، راني هاربة يما. شفيقة ما تروحيش يا بنتي. شفيقة ربي ربي أبي واش كاين يما ماتت؟ أبيقة أبيقة أبد. واش راه يقول هذا؟ ما فهمتكش واش قلت؟ أبيقة أبد، أبيقة أبد. واش قلت؟ ما فهمتكش. شفيقة هربت. قول هكا من الأولى. ربي قل لي شربت قهوة؟ ما شربت. راك سير ما شربتش قهوة. سبحان الله. احذروا شخص مشبوه، تصرف مريب، عيطولنا، attention، flash flash flash، كازوز ليك، باش باش باش، كازوز ليك كل الناس. لا لا لا، يعطيك الصحة يا مدام، راكي حسنتي الاختيار، هات الفوالقة، إما طلب بابي تاع الزمر، فهمت شوية ولا؟ قلوب في صراع يا ما صار يا ما صار. بلا ولا وري راك غلط، ماشي تاع هذا الفيلم. اسمح اسمح. ربي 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 إقابد إقا احبس كيما راك، وراه الكابوس يا مجرم. الكابوس، انت شخص مريب رافد كيس مشبوه، هذا اللي قلت لكم عليه، علاش ما عيطولناش؟ ربي ارواح ارواح. شكون هذه؟ إيقا أبد. شنو؟ إيقا أبد، دابا خوها أبد. عاود واش قلت؟ شفيقة ضربها خوها هربت. ربي واش دخلني؟ ارواح للسجن. ربي انا غلطت، ربي بوكو ربي. شوفي يا بنتي، انا لقيتك تطايشي في الزنق وجبتك لهذا المركز. شوفي الريح ما يقيسكش، عندنا في هذا المركز واحد كيما بابانا، اي نعيطوا له بابات الوليات. باين نتهلي فيكم، بس على حساب الشوفه عينك راهي طحت فيها الرعده. لا لا هذه مليزت وحمه. ايه تقدري تقولي نتهلا فيكم، انا نتهلا بزاف الوليات، فهمتي ولا ما فهمتيش؟ هذا هو يا خداع، حكمي بلاصتك. انا الوليات نحطهم هنا في عيني، نحطهم في يدي. كيفاه تعطسي وانا هنا يا واحد الخداعه، يا واحد الانانية، يا نكره الجميل. اسمحي لي راني بلا تقاشر، اليوم نكسر لك الظهر تاعك يا واحد الخداعه. اس بس حرام عليك، علاش تضرب فيهم؟ صارت دخلي روحك، صارت دخلي روحك يا واحد السكتي. بشرى، بصح بشرى هذه في مسلسل واحد اخر تاع البذرة. يا توري لي واش ندير يا خداعة. نوضوا نوضوا كاع، نوضوا في اخرج، نوضوا نوضوا اليوم نهتك لكم الراس تاعكم. ارواحي يا خداعة، اس ارواحي ارواحي هنا. بشرى، لا لا خليها هي جديدة، خليها. روحي روحي روحي، اضربنا حنايا. اسكتي اسكتي، راني نسيت الفاليزه. الفاليزه مسلسل واحد اخر. يا ارواحي يا واحد، توري لي واش ندير. ارواحي يا ارواحي. شفيقة شفيقة بركة ما تبكي، بركة راني وليت عندك، على بالك بلي نحبك. انا حاوزت يما على جالك، حاوزتها على وانت تاني قرعتيها، قالوا لك ما تشربيش القهوة وتاني تشربي لاتاي، شربي ال jus. سليم ربي بعتك ليا، راك راجل في كتافي يا سليم، ما تخلينيش يا سليم. نحبك، نروح انا، نروح دوكا. بركاي بركاي، على بالك normalement هنا نعنقك، بصح على بالي بلي في التلفزيون يكوبيوها ما يديوهاش، على بالي. شفيقه يا خويا ياسر، عندك الزهر ما لقيتك تشربي في القهوة. يا شفيقه قرعتيها بالعطيس تاعك، عجايمي ارواح ارواح ارواح. مازالها تعطس، مازال كي تعطسي يا خداع يا انانية، ما تحشميش. والله رجب لي ربي عطس، والله قاطيني. صار تعطس قدامي يا ايقا الكلب. ارواح بيقة ولا ميقة ولا سيقة، ارواح يا خداع، ارواح هنا، عذبوه، اسلوب نبقبق لك راسك اليوم، اضربوه ما تخلوش يروح هذاك الخداع تاع بيقة. وانتم نقول لكم الله يبعد الشكارة اللي فسدت سياسة البلاد. ربي اقسم عجبني ربي عطس. عمي جايمي بشرى كل شيء ما داروا بيقة، اضربوه وراه يا بيقة، بعد عليه بعد عليه بعد بعد بيقة.